يا ناتي يا نهار ابيض. حد بياكل المانجا بالطريقه ديت؟ اتكسفت اتكسفت. حد بياكل المانجا بالطريقه ديت؟ بصي بص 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 شفافه عامله ازاي؟ يا ما جنة بص شفافه يا جنة. أبر علي ما خلاها. ايه؟ ايه؟ بتقول ايه؟ مش سامعك. بتقول ايه؟ عليا اه ما انا متخلص الفيديو هزعل مني. ماشي. بابا صورها شنب. شنب هو شنب. بصي شنب بصي شنب. اعمل لها الهوا. انت هجيب لك السبيكر. يا سبيكر. بصي يا نوتي. يا نهار ابيض. بلاش استنى عشان اروح الدرس ازاي كده. هتروح الدرس ازاي كده؟ ايوه. اتنين انت بتعذبيها يعني؟ يا بابا.